يلا دخلنا هلا خلصنا من كلام الطبيعي هلا خلصنا من كلام الصفصفي يلي افي معليش لو عنا افي جفني انا لو ما الحنوني ما غفي جفني انا لو ما الحنوني ما غفي عصبرها وجنحي برحمتها دفي خلي الخليقه تعيش حسب عقولها لكن انا ما بعيش غرب العاطفي لكن دشرونا نعيش لو الشعر استقر ما في لزوم على العطف النط في غرار كل صاحب عقل سيطر على البشر وما بقول العطف عن تحتقر لكنما الامثال بتهز الحجر بقولها ابكوا بقولها من الارض سيفرخ درار كان نابليون قاعد اللي كيف عالكون انتصر ذكرت نبي الامين اللي كان حارس سيد عن مبدا ويقين عقد وعنده العقل بالفعل خاضع للحنين وتتشوف نابليون هالزندو متين بلكي بتصبح تحت موضوعي رهين احتل الدنيا من شروقها لغروبها وكان يركع حدرك بالجوده اذكرت نابليون نابليون من ماضي سنين وما ذكرت جيش اللي كان حالف له يمين حالف يمين بالعاطفة جندي امين يعني باوامر سيده ماشي رهين يعني باوامر سيده ماشي رهين اوعى كل حال العاطفي كانك فطين مزبور تذكرها مزبور تذكرها وتطلق لليمين من بحتل الدين من شروقها لغروبها وما احتل درهم من عواطف جوزفي علقت لو عندك خبر هون انت علقت لو عندك خبر حط في عينيك بصبوص النظر وهون نابليون في ضعف افتقر او هون صار يبكي على ركاب القدر ومن بعد ما سيطر على كل البشر ومن بعد ما سلم
على جناح القمر ومن بعد ما تنكح لرتبة جوزفين بعد انتصاراته تزلل وانكسر بعد انتصاراته ما بيعرفوا من هون لازم يعرفوا الما بيعرفوا من هون لازم يعرفوا بلكي عجو اللان هاي بيشرفوا وبلكي من بحور الزكاوي بيغرفوا من قبل ما بصبوس عينه تصرفوا انتوا اسألوه عن مهجته وعواطفه عن امر نابليون يما سوالفه اللي كان يدري للحنين سوالفه كان عنده عقل كان عنده عقل لو كان عنده عقل لو كان عنده عقل في حب المضى على القليل كان سوكر موهبه يلا احمد سيارة اللي ماشي على حدها وفيها التفالة كل ساعة تودها يا لو ما يكون العقل سلطان لو ما يكون العقل سلطان الجميع مين بده على الطريق يردها مين بده على الطريق يا بدر انزل عام شالي انا بطالك قدر ما كنت عالي وانتو من طريق السيل حيد كبير كتير بحر الارتجالي وانتو من طريق السيل حيدوا قبل ما يطوف بحر الارتجالي وقدر ما بدكن عيدوا وزيدوا انا بقدم لكم مني كفالي بشرط موضوع بايخ لا تعيدوا من المعنى ومن التفكير خالي نحنا الشر طفينا وايدوا وقتلنا الظلم وخلقنا العدالة نحن الشر طفينا وإيدو قتلنا الظلم وخلقنا العدالة وتنعرف مين هالمنبر عميدو بعد ما تفلسفوا وركزوا حنا بدنا من الفغالي والفغالي يا احمد كلمة المنبر بتمك يا دحزوها عايدي وكفيني يا احمد كلمة المنبر بتمك يا دحزوها عايدي وكفي انت صغير ما حبا يتزمك ولو لبرمت على القبطان دفي لو قعدت على المنبر بلمك ولو لاجيت عكساخيش دفي ولو سميتني نبري تسمك يا صغير على اخر التفي اتركني للشعر بحياة عمك ورجع عالزجل حذر زميلك حتى تشوف شو بده يصفي من بحر فكري
من بحر فكري وموج الهامي في قلب الخصم راح بزرع سهامي وحاجي يا حنات كتروا البرمات ما بتنفع البرمات قدامي نحنا ربحنا بأكثر العركات ونحنا تركنا مقامنا سامي ركز نبي ورافع إلو الرايات ما بينحني هام ولا هامي ونحنا تجربنا عن الغايات ونحنا تجربنا عن الغايات لا تفتكر راح ينطوي ونحنا تجربنا عن الغايات والدهر والدهر في ايده وعلي وسامي لكن اذا طولت بالكلمات لتلومني ان زودت اوهامي هي اول المرات بالحفلات منلتقي هي اول المرات بالحفلات منلتقي وفيكي هي اول المرات بالحفلات منلتقي في ساحتك يا متين ومن بيع صرابي اشبه باني